أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. أيها الإخوة الكرام، الآية الكريمة ومن آياته خلق السماوات والأرض. السماوات والأرض مصطلح قرآني يعني الكون، والكون ما سوى الله. ومن آياته خلق السماوات والأرض، ومن آياته الشمس والقمر، ومن آياته الليل والنهار، ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجاً لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. في عنا باللغة قاعدة أن العطف يقتضي التماثل. ما في إنسان بيقول لك أنا اشتريت مزرعة وملعقة، ما في تماثل. مزرعة وبيت، بيت وسيارة، فالعطف يقتضي التماثل. فإذا الله عز وجل يقول ومن آياته الدالة على عظمته خلق السماوات والأرض، ومن آياته الليل والنهار، ومن آياته الشمس والقمر، ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجاً لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. فكما أن الكون كله من آيات الله، والشمس والقمر من آيات الله، والليل والنهار من آيات الله، كذلك من آياته الدالة على عظمته أن خلق لكم من أنفسكم. معنى من أنفسكم هي الزوجة نفس، يؤلمها ما يؤلمك، يخيفها ما يخيفك، يسعدها ما يسعدك، من أنفسكم. فأي إنسان يتصور أنه هي امرأة دونه وقع في خطأ كبير. والله عز وجل يقول ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف، كما أن عليها أن تطيعك، وعليها أن تقوم بواجبك، وأن ترعى بيتك، وأن ترعى أولادك، عليك أن تعاملها بالمثل. لذلك الرجال قوامون على النساء. القوامة هنا لها معنى آخر. هي الطيارة فيها طيار وفيها مساعد. بالحالات الصعبة المساعد بإمكانه أن يهبط بها. ومن حوالي بعتقد كم شهر أصيب الطيار بجلطة مفاجئة. ليش في طيارين؟ في معه 400 راكب، أصيب بجلطة مفاجئة، سكتة قلبية. الطيار المساعد يستطيع أن يتابع الرحلة وأن يهبط بالطائرة. لذلك ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة. هي الدرجة درجة القيادة، يعني بالأزمات الكلام للزوج، بالأحوال العادية له ما لها وعليه ما عليه وعليها ما عليه. بالأزمات القرار لواحد. أيام الباخرة في إلى ربان ومساعد ربان، إذا صار في مشكلة كبيرة بالباخرة القرار للربان، والطائرة كذلك. إذن ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة. الآن ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجاً لتسكنوا إليها. دقق الآن، وجعل بمعنى خلق، وجعل بينكم مودة ورحمة. المودة والرحمة شيء دقيق جداً. ما دامت الزوجة ضمن طموح الزوج، هو اختارها كما يشتهي، ففي مودة بينهما. المودة سلوك،
يعبر به عن الحب. في من الداخل في حب، من الظاهر في مودة، في ابتسامة، في شكر، في ثناء، في رحمة. نعم، يعني النبي الكريم رأى رجل، مر رجل فقال أحد الصحابة: إني أحبه. فقال له: هل أعلمته؟ قال له: لا. قال له: اذهب فأعلمه أني أحبه. يعني أحياناً ما بيكلف الزوج إلا كلمتين يقولوا: الله يجزيك الخير، الله يخلي لي إياك. تشتغل 10 أشهر بهالكلمة، لكن ولا كلمة ثناء، ولا كلمة رحمة، ولا كلمة مودة. دائماً في عليها واجبات، بعدين تطلع من جلدها بعدين. فلذلك كل زوج بيقصر في الثناء على زوجته، الثناء بالمعقول، بالمعتدل، بالواقعي. ما دام في ثناء في مودة، والكلام دقيق جدا: وجعل بينكم مودة تحبها وتحبك. لكن ورحمة. كم زوج أصيب بشلل بتخدمه زوجته 30 سنة، هي الرحمة. يعني العلاقة الطيبة إما أن تقوم على الحب، وعلى أن تكون الزوجة ضمن طموح الزوج، وأن يكون الزوج ضمن طموح الزوجة في حب. الحب يعبر عنه بالود، الابتسامة ود، وأن تأتي لها بهدية ود، وأن تبرر لها خطأها أحياناً ود. في ود وفي رحمة. لكن كثير في أشخاص، أنا أعرف شخص تزوج، بعد زواجه بشهر صار مع زوجته ورم خبيث بالرحم. هذا الزوج موظف، عالجها ما خلى طريقة ما عالجها فيها، حتى باع بيته وتبع معالجتها. يقول له أبوه: لك يا ابني، هي مو زوجتك، هي بنتي، أنت ما تمتعت فيها. بعد شهر صار مع السرطان، وما تخلف عن معالجتها ولا دقيقة. إلى عمات بلبنان متفلتات أشد التفلت، لما سمعوا بقصته تحجبوا. في زوج بهالرحمة هيك الإيمان: وجعل بينكم مودة ورحمة. فأنت لما بتلاقي في الزوجة خدمة، في طاعة، في تفاني بخدمتك وأولادك، لازم تسمع منها كلمة طيبة، كلمة ثناء، كلمة حب. نعم. فلذلك النبي الكريم يقول: الحمد لله الذي رزقني حب عائشة. أن تحب زوجتك هي نعمة كبيرة. في إنسان يحب غير زوجته، يكرهها ويمل منها وكل عينه معلقة بغير زوجته. فاللي عنده زوجة ويحبها هي من نعم الله الكبرى. الحمد لله الذي رزقني حب عائشة. إذن ومن آياته خلق السماوات والأرض، ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. الآن في شيء خطير جدا: إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه، إلا تفعلوا تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. أخواننا الكرام، الدافع الجنسي دافع قوي جدا بالإنسان. مشكلته أن هذا الدافع إن لم يروى بالنكاح روي بالسفاح. مو شيء تمنعه يلغى، ما بيلغى، لا يلغى، لو منعته لا يلغى. فإن لم يروى هذا الدافع الجنسي بالنكاح روي بالسفاح. فكل ما وضعنا شروط أمام الزوج مستحيلة، بيكون الأب ساكن بالريف كان، إنما دخله سكن بالمدينة، بعدين باع بيته أخذ بيت أرقى، غير سيارته، وصل عمره صار شي 60 سنة لدرجة عالية، بده سهر. هلأ تخرج من الجامعة بده يعمل مستوى، بده بيت بوسط المدينة، بده بيت مساحته كذا، بده بيت فرشه كذا. هذا شيء مستحيل. فلذلك إذا جاءكم من ترضون
دينه وخلقه فزوجوه، إلا تفعلوا، هذا كلام النبي الكريم، تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. فهذا الميل القوي جدا إن لم يروى بالنكاح روي بالسفاح. وبأي مدينة إذا كان الزواج صعب جدا، كل ما الزواج صار صعب تكثر بيوت الدعارة. والله في إحصائية بمدينة من مدن المسلمين 85,000 بيت دعارة فيها، 85,000. كل ما وضعت عقبات أمام النكاح حل محله السفاح. فالقضية خطيرة جدا. فإذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه، إلا تفعلوا تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. هل تصدقون أن نسب العنوسة في بعض البلاد 50%؟ 50%، وهي أكبر مشكلة بالحياة، لأن الزوج زواجه أحد فصول حياته، لكن المرأة زواجها كل فصول حياتها. إذا خطبت وتزوجت نجحت، وإلا في عندنا مشكلة، وهي مشكلة إن لم ننتبه لها الأمر خطير جدا. يعني أنا أقول كلام علمي، العنوسة ببعض البلاد 50%، 50% من نساء هذا البلد ليس لهن أزواج. وهي المشكلة بعدها أنا من أكبر المشكلات التي يعاني منها المجتمع. يعني في بلد 50، في بلد في تعدد 18% العنوسة، في بلد في تعدد أكبر كالسودان 8% العنوسة. فكل ما ارتفعت العنوسة في عندنا مشكلة كبيرة. لذلك ورد في بعض الآثار: من مشى بتزويج رجل بامرأة كان له بكل كلمة قالها وبكل خطوة خطاها عبادة سنة قام ليلها وصام نهارها. هذا كلام الأثر النبوي. من مشى بتزويج رجل بامرأة كان له بكل كلمة قالها وبكل خطوة خطاها عبادة سنة قام ليلها وصام نهارها. أما كلام الشيطان: امشي بجنازة ولا تمشي بجوازة، هذا كلام الشيطان. فكل إنسان يعتمد كلام الشيطان بحركاته يكون أحمق. لا، ساهم بتزويج شاب بفتاة. الفتاة صعب بمجتمعاتنا أن تعلن عن نفسها. إلك بنت أخ يعني أخلاقها عالية محجبة وصاحبة الدين وحافظة كتاب الله، إذا كان قاعد بجلسة يقول لك واحد: والله أنا عندي ابن بدي زوجه، قل له في عندي واحدة بتناسبك، بس دل له عليها. تحرك يقول لك لا، امشي بجنازة ولا تمشي بجوازة. هذا كلام الشيطان يا أخي. من مشى بتزويج رجل بامرأة كان له بكل كلمة قالها وبكل خطوة خطاها عبادة سنة قام ليلها وصام نهارها. وأفضل شفاعة أن تشفع بين اثنين في نكاح. أفضل شفاعة، أعظم واسطة تكون سبب بتزويج رجل بامرأة. هلأ النبي الكريم يقول: أشدكم لله خشية أنا. يعني الإنسان الأول: أنام وأقوم، أصوم وأفطر، آكل اللحم، أتزوج النساء، هذه سنتي، فمن رغب عنها فليس من أمتي. في أوضح من هيك؟ أشدكم لله خشية أنا: أنام وأقوم، أصوم وأفطر، آكل اللحم، أتزوج النساء، هذه سنتي، فمن رغب عنها فليس من أمتي. القاضي شريح لقيه صديقه الفضيل، قال: يا شريح، كيف حالك في بيتك؟ قال: والله
منذ 20 عاماً لم أجد ما يعكر صفائي. قال: وكيف ذلك يا شريح؟ 20 سنة ولا مشكلة. النبي لك الواحد لك 20 سنة ما نمت يوم مرتاح مثلا، مضى على زواجه 20 عام لم أجد ما يعكر صفائي. قال له: وكيف ذلك يا شريح؟ قال: خطبت امرأة من أسرة صالحة، فلما كان يوم الزفاف وجدت صلاحاً وكمالاً، صلاحاً في دينها وكمالاً في خلقها، فصليت ركعتين شكراً لله على نعمة الزوجة الصالحة. فلما سلمت من صلاتي وجدت زوجتي تصلي بصلاتي وتسلم بسلامي وتشكر شكري. فلما خلا البيت من الأهل والأحباب يوم عرسه دنوت منها فقالت لي: على رسلك يا أبا أمية، انتظر. ثم قامت وخطبت، خطيبة كمان. قالت: أما بعد فيا أبا أمية، إنني امرأة غريبة لا أعلم ما تحب ولا ما تكره، فقل لي ما تحبه حتى آتيه وما تكرهه حتى أجتنبه. ويا أبا أمية، لقد كان لك من نساء قومك من هي كفء لك، وكان لي من رجال قومي من هو كفء لي، ولكن كنت لك زوجة على كتاب الله وسنة رسوله ليقضي الله أمرا كان مفعولا، فاتق الله فيها وامتثل قوله تعالى: إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. ثم قعدت. ليلة عرسه عملت له خطبة طويلة علينا. قال: فوقفت وقلت، رد عليها بخطبة كمان: أما بعد فقد قلت كلاماً إن تصدقي فيه وتثبتي عليه يكن لك ذخراً وأجراً، وإن تدعيه يكن حجة عليك. أحب كذا وكذا وأكره كذا وكذا. أعطاها قائمتين، واحدة بالذي يحبه وقائمة ثانية بالذي يكرهه. وما وجدت من حسنة فانشريها، وما وجدت من سيئة فاستريها. من هنا وصف النبي الكريم المرأة الصالحة بأنها ستيرة، يعني زوجها غضب شديد، كسر آنية غالية، اجت أختها لعندها ثاني يوم: شوف ليش مكسورة؟ والله زوجي جن وكسرها مثلا. هذه امرأة فاضحة. فصفات المرأة الصالحة أنها ستيرة. من صفات المرأة الصالحة ستيرة، ليست فضاحة. وما وجدت من حسنة فانشريها، وما وجدت من سيئة فاستريها. قالت: كيف نزور أهلي وأهلك؟ قال: نزورهم غبا مع انقطاع بين الحين والحين لئلا يملون، وفي الحديث الشريف: زر غبا تزداد حبا. قالت: فمن من الجيران تحب أن أسمح لهن بدخول بيتك؟ ومن تكره؟ قال: بنو فلان قوم صالحون، وبنو فلان قوم غير ذلك. ومضى علي عام عدت فيه إلى البيت فإذا أم زوجتي عندنا، حماته يعني، رحبت بها أجمل ترحيب، وكانت قد علمت من ابنتها أنها في أهناء حال. قالت: يا أبا أمية، كيف وجدت زوجتك؟ قلت: والله هي خير زوجة. قالت: يا أبا أمية، ما أوتي الرجال شراً من المرأة المدللة فوق الحدود، فأدب ما شئت أن تؤدب وهذب ما شئت أن تهذب. ثم التفتت إلى ابنتها تأمرها بحسن السمع والطاعة. قال: ومضى علي عام، عاد إلى البيت، حماته عنده وقال لها كذلك. يعني هلأ نحن حنحكي عن حالات مرضية غير صحيحة. واحد سأل شخص قال له: عمك طيب؟ يعني أبو زوجته. وبالمناسبة قال: لك آباء ثلاثة: أب أنجبك، وأب زوجك، وأب دلك على الله. أب أنجبك أنت من نسله، وأب زوجك عمك، لازم تحترم عمك، هذا أبو زوجتك، وأب دلك على الله. قال له: عمك طيب؟ قال له: والله حي يرزق.
قال له مرت عمك؟ قال له والله حية 9. مو الكل طبعا، هي حالات نادرة، حية 9. فالإنسان لما بيكون ماشي صح ومستقيم على أمر الله عز وجل، الله يسعده بزوجة صالحة تسره إن نظر إليها وتطيعه إن أمرها، تسره إن نظر إليها وتطيعه إن أمرها وتحفظه إذا غاب عنه. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم أعطنا ولا تحرمنا، أكرمنا ولا تهنا، آثرنا ولا تؤثر علينا، أرضنا وارض عنا. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.